السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي، بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو. اليوم جبت واحد الفيديو جديد نشارك معكم تحضيرات باش ديال الكسوة باش نخيطوا شي تواب ديال باش نوجدوهم للعرس ديال ولدي ان شاء الله يا ربي. المهم شرينا شي حويجات للبنات والوليده والويساتي ومرت ولدي ان شاء الله يا ربي. المهم شرينا شي حويجات déjà صيفطناهم، وشي حويجات احنا غادي نشاركهم معكم، غادي تديهم بنتي باش تخيطهم ان شاء الله. هانتوما معانا بديو بالثوب ديال العروسة ان شاء الله. هذا الثوب ديال شيرين، شرينا لها هذه الثليجه، هذه التالية ها هي بها التحتية ديالها، ها هي ها هي هذه خديت وحده ليا انايا تقريبا نفس الموديل مختلف، غير الزواقه مختلفة. هذه شوية خفيفة، هذه شوية chargée. هي عروسه، ها هي هذه ديالي. هذا ديال الوالدة، عجبني اختاريته للوالده. ها هو التحتية ديالو، درت له التحتية في الكريجه زوين بحال التحتية، ها هو زوين الحقيقة، حتى زوين صراحة تقال. ها هو كي شفتو معلق، قلت له والو نديه الوالدة، هذا الوالدة ان شاء الله. هذا اختي الصغيرة، اختي لطيفة، حتى هي ديت ليجا في ال gris، درت لها هاد التحتية gris رقاجه زوين، ملي كان معلق كان زوين. هذا ديال لمياء، ها هو حتى هذا تليجه. كل واحد واش الاراء تختلف، كل واحد واش تيبغي. هذا تاع لاله اسراء، اسراء كتبغي ال rose، كتموت على ال rose. خدينا لها هاد la dentelle في ال rose بحال، خدينا لصفاء واحد في ال gris، راه صيفطناه باش يتخيط، دوك نشاركو معكم. هذا التحتية في ال rose شوية foncé، وهذا شوية مفتوح باش تجي هذاك. هي حقيقة تويب زويون بصراحة تقال. هذا تليجه double deux pièces، هذه deux pièces، تليجه deux pièces، هذه ديالي، ها هي deux pièces. شفتوها كي كتجي زوينة صراحة تقال. ها نتوما بقات نعدل انا زعما شفنا لها، دوك نشوفوا لها ان شاء الله. المهم كتان على كتان العين تحير فيه، من مشيت تشري والله العين تحير فيه صراحة تقال. هذا نتاع صفاء تليجه، حتى هذا تليجه، ها هي التحتية noir، ها هي تليجه حقيقة زوينة، حتى هذه زوينة. كاينه هذه تاع لوستي تاع جليلة، خدينا هاد اللوين. هذه نتاع الزهرة، ها هي حتى هي كلشي بالتحتيه، كلشي خديتهم بالتحتيات ديالهم. ها حتى هذه بالتحتيه ديالها، ها هي بالتحتيه ديالها، حتى هذه بالتحتيه. حقيقة كتان الالوان والاشكال والله الا تحيري باش غادي تاخديهم صراحة تقال. تبقاي تخمي واش من couleur غادي تاخديه، واش من لون غادي تاخديه، واش من موديل غادي باش كي ديري تخيطيه. المهم الله نطلب الله ربي يوفقنا في اختيار الالوان ان شاء الله، في اختيار الخياطة باش نخيطها ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى فيديو جديد ان شاء الله. المهم غادي من نخيطوهم غادي نشاركوهم معكم ان شاء الله يا ربي. يلا السلام عليكم.